دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لازاله الهم والغم والحزن اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك ان تجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وجلاء احزاننا وذهاب همنا وغمنا اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا نورا واماما وهدى ورحمه اللهم يا ذا الجلال والاكرام اجعل القران سببا لزوال همنا وغمنا وحزننا